السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت لكم بفيديو خفيف ظريف لكب كيك بالمول العجيب. انا بكريمه ديال الحامض لعشاق الحامض، تيجيو زوينين فرديين. بالنسبه للمقادير عندي هنايا كاس لاروب سنيده، كاس لاروب الزيت، كاس دقيق، وكاس لاروب سميده، جوج خمارات 7 غرام، فاني واحد ياغورت فاني، وبيضه واحده. ناخذ لي مول ديالي، خديتهم دهنتهم بالزبده ورشيتهم بالدقيق، يعني حطيتهم اولا على جنب. انا كنحتاجو في الكميه كامله 14 مول، يعني الكميه اللي كتاخذ لينا. انا بالنسبه للبيضه عندي بيضه كبيره، يعني درت غير بيضه واحده. اللي عنده جوج بيض، اللي عنده بيض صغير يضيف جوج بيضات. غادي نضرب البيض ديالي مزيان مع سنيده. كنستمر في خفقان حتى تيضربوا مزيان. غنضيف ليهم الزيت، صافي ضربته مزيان. غادي نضيف ياغورت ديالي. هنا بالنسبه للياغورت اللي تواجد عندك اي ياغورت باي نكهه تقدري تضيفيه. عندي هنا ياغورت ديال الفاني اللي عندي. صافي بعد ما ضربته مزيان كما كتلاحظوا نضاعف الحجم ديال القوام اللي عندي. غنضيف السميده، انا استعملت غير الضرب اليدوي باش غادي ندخل الدقيق والسميده. هنايا نسيت الفاني ما ضفتهاش من الاول. عندي هنايا الفاني السائله، غنستعمل غير ريس معلقه صغيره. كتكون هي الريحه ديالها مجهده شويه، تكون حاره على الساشي هكا اللي تيتباع. وغادي نضيف الدقيق نصف الكميه. نضيف ليهم جوج خمارات 7 غرام، والدقيق اللي بقى عندي حتى هويا غنزيدو. غادي نحركوهم مزيان حتى كندخلو داك الدقيق والخميره. نتوما كما كتشوفوا القوام ديالو هو هذا اللي حصلنا عليه. غنضيف ليهم واحد المعلقه ديال الخل في الاخير، يعني القوام يكون ثقيل شويه ما يكونش جاري. كان جاري راه تيكون لي مول تيكونوا صغار وغادي يفيضوا، يعني تيتكبوا. يعني غير خاص القوام يكون شويه شاد راسو، والكميه تكون قليله في ليمون. هنايا ليمون ديالي راه عمرتهم كما كتشوفوا، وغادي ندخلهم للفران على نار تكون مهيله دغيا تيوجدوا. هنايا كما كتشوفوا الكميه اللي بقات عندي، انا راه عمرت 10 اللي عندي،
حتى يوجدوا ان شاء الله. ونعمر انا زدت 4 في الاخر، خداو ليا 14 كاب كيك فرديه. وهما بما وجدوا راه درت ليهم كريمه ديال الحامض، ان شاء الله نحط لكم فيديو تاع الكريمه، كتجي رائعه. وزينتهم بلي فيرميسيل وملون والشوكولا، يعني تيبقى اختيار ديالكم التزيين. تقدروا ديروا اي كريمه متواجده عندكم ولا كتحبوها ديروها. وبصحه والراحه، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم.